السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى يا ربي تكونوا كاملين بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال يا سيدي ربي. اليوم ان شاء الله البنات غنشارك معكم واحد الحريجات اللي كيجيو مذهبين، كيجيو غزالين، ريحتهم البنات يا سلام، ما نقولش لكم الريحة اللي كتكون فيهم مني كنكون كنطيب فيهم، كيجيو غزالين تبارك الله ما شاء الله. المهم البنات هنايا ان شاء الله يا سيدي ربي عندي واحد كيلو ديال السميده رقيقه ديال الحرشه كيف ما كتشوفوا هنايا، درتها في واحد الباسينه اللي كبيرة اللي غادي نخلط فيها الخليط ديالي. كيف ما كتشوفوا البنات عندي كيلو هنا ديال السميده غادي نضيفها كاملة. البنات هاد الحرشه هادو والله القاسم راه كتجي هشيشه وكتجي مذهبه وكتجي فنه البنات. عندي هنايا كاس ديال العنبه ديال الزبدة البنات اللي طيب اللي دايبه البنات، وعندي نص كاس البنات هنايا ديال الزيت عادي، وجوج معالق ديال سنيده البنات، جوج معالق ديال سنيده كيف ما قلت لكم، وعندي واحد sachet ديال ال vanille كيف ما كتشوفوا البنات. هاد الحريشات راه كيجيو مذهبين غزالين هشاشين البنات. المهم هنايا البنات راني كنبسبس هنايا الحريشه ديالي على حساب الزيت والزبده كيبغيو يدخلوا في داك السميده باش البنات الحريشه ديالي كتجيني هشيشه. صافي البنات هنايا راني كنبسبسها، كتبسبس ليا مزيان ضروري البنات، هذه هي اهم حاجة. لما بسبستيش الحريشه ديالك تدخل فيها هذيك الزبدة والزيت راه ما غاديش تجيك هشيشه ورطيطبه، راه تجيك قاصحة. ايوا البنات هنايا صافي مني كملت ندير لها السلوفان البنات من الفوق، وغادي نخليها هنايا واحد 10 ديال الدقائق بما شربت ليا داك الزبدة وداك الزيت. ايوا هادشي اللي كاين البنات، انا كنصايبها متوله مقاده باش الحريشه، راكم عارفين البنات الحريشه ديال ال restaurant خاصها تجي متوله ومقاده ولذيذه. ايوا صافي البنات هنايا مني خليتها واحد 10 ديال الدقائق غادي نحيد عليها السلوفان وندير عليها هنايا واحد شوية ديال العسل، عاشقه ديال العسل صغيرة، حيت déjà هنايا درنا سنيده. صافي البنات هنايا زدت واحد كاس ديال العنبه ديال الليمون اللي معصور، هذا هو السر البنات باش الحرشه ديالي كتجيني الريحة ديالها البنات ملي كنكون كنطيب فيها والله القاسم كتجي واعرة والريحه ديالها كتجي فنه. صافي البنات هنايا المهم عندي هنايا واحد ايطرو ديال الحليب غادا نضيفو هنايا على السميده ديالي، غادا نضيف البنات غير بشوية بشوية، وغادا نبدا نخلط غير ما بين صبعاني، ما غادا نعجن فيها ما والو، ما غادا ندلكها ما والو، غير بصبعاني كنبدا نجمع فيها الحليب البنات، كنضيفو غير بشوية بشوية كيف ما كتشوفوا. صافي وكنبدا نجمع هنايا البنات في الجنيبات، ما نقولش لكم الحريشه كي هادشي، تبعوا الفيديو من الاول حتى الاخر وغادي تشوفوا ان شاء الله كيفاش غادي تجي البنات. ايوا هادشي اللي كاين اخوتي، كنتمنى يا سيدي ربي هاد الفيديو يعجبكم وقبلوا عليا، اختكم راه مازال باقا مريضه ضربتني البرد، غير حداو راسكم اخوتي والله القاسم هاد الايامات هادي راه كلشي ولا مريض بهاد la grippe هذا. ايوا هنايا البنات زدت هنايا القشور ديال الليمون، الليمونه اللي عصرتها هي اللي حكيت القشور ديالها كما كتشوف حتى هما زدتهم. صافي هنايا كنبدا نزيد بشوية بشوية الحليب وكنبدا نخلط. هادشي اللي كاين البنات كيف ما قلت لكم البنات، غير حداو ريوسكم والله القاسم عرفتي كلشي ولا مرض بهذا الرباح والله العظيم. اي والله يرحمنا ويا ربي كنتمناو غير الشتا تصب لينا والله. صافي وزدت البنات اخوتي هنايا عاشقه ديال الخميره، الخميره ديال الدار، عاشقه ديال الخميره صغيرة. وهنا البنات زدت هنايا خميره ديال sachet، زدت جوج البنات. صافي وانا كنبدا نخلط غير بصبعاني البنات كما قلت لكم، غير بصبعاني. صافي راه كتجي البنات كتجي، شفتوا القوام ديالها كيفاش كيجي، كتجي زوين. انا البنات هنايا غادا نغطيها ان شاء الله يا سيدي ربي بالسلوفان، وغادا نخليها تشرب ليا كما قلت لكم، غنخليها عاوتاني تشرب ليا واحد 10 ديال الدقائق، تشرب ليا داك الحليب اللي درت فيها. ايوا صافي البنات هادشي اللي كان، غادي نخليها ومن بعد غادي نرجع لكم ان شاء الله يا سيدي ربي. ايوا صافي البنات، هنايا ها هي شربات لي داك الحليب. هنايا البنات نسيت ما درتش الملحه، زدت هنايا واحد القويصه ديال الملحه. المهم البنات، ملي شربات لي هنايا الحريشه، كنعاود نزيد لها هنايا الحليب وكنعاود نخلطها غير بصبعاني بحال هكا كيف ما كتشوفوا. كنعاود نخلطها هكا بصبعاني حيت في الاول ما درتش الحليب كامل. المهم اخوتي، كملت الحليب ديالي اللي بقى عندي، صافي، وكنبدا نلعب بها هكا بايديا. الحريشات ديالي كندير لهم هكا بايديا بصبعاني، صافي، وغادي نبدا ان شاء الله يا سيدي ربي انايا نبدا نطيب الحريشه ديالي. البنات، هنايا حاطه الميزان ديالي باش الحريشات البنات يجوني تقاده وحده وقياس واحد. هادشي اللي كاين اخوتي. صافي، هنايا راه البنات كنطيب فيه داك ديال ال crêpière، صراحة راه كتجي زوينة وكتنفع. هنايا دهنتها بواحد شوية ديال الزبيده، غير شوية خوتي، صافي، وكنبدا نعبر هنايا في الميزان الحرشه ديالي باش يجوني كيف ما قلت لكم اخوتي، باش يجوني تقاده وحده. هادشي اللي كاين اخوتي. هنايا راه كندير 65 غرام في الحريشات كيف ما كتشوفوا، كندير 65 باش يجوني تقاده وحده خوتي. صافي، هنايا وكنبسبس هنايا في السميده ديالي، كنبقى نبسبسها وكنبدا نطيب اخوتي. صافي، هادشي اللي كان خواتاتي. انا كون صراحة مع كتجينا البنات زوينة في الخدمة ديالي وكنصايبها زوينه، ومني كنبدا نطيب فيها البنات راه كتعطي واحد الريحة اللي زوينه. قلت علاش لا ما نشاركهاش مع الناس ديالي حتى هما يشوفوا وصيبوها حتى في ديورهم. هادشي اللي كان اخوتي. شفتوا كيفاش كتجي؟ انا كنديرها بهذا ال moule هذا باش تجيني الحريشه ديالي دايرة ومقاده. شفتوا البنات كيفاش كتجي في الغلظ بين وبين القياس؟ علاش انا هي كنعبر باش كتجيني تقاده وحده مقادين الحريشات ديالي. هادشي اللي كاين اخوتي، وكنتمنى يا سيدي ربي هذا الفيديو هذا يعجبكم وتقبلوا عليا خوتي. راكم عارفين الصوت راه ماشي هو هذاك. هادشي اللي كاين. شفتوا البنات كيفاش كتجي الحرشه؟ كتجي مذهبه البنات، والله العظيم كتجي مذهبه، وحتى ملي كطيبيها راه كتجي الريحة ما نقولش لكم اخوتي، كتجي زوينه. شفتوا كيفاش كتجي؟ كتجي مذهبه، والله العظيم كتجي زوينه. صافي البنات، هنايا كملت الحريشه ديالي. هنا كنجمع، خليتها كتبرد ليا، ومن بعد من بردات كندير ليها هنايا السلوفان، كندير لها هنايا السلوفان وكندخلها للفريغو. كيخدموا بها الدراري ديال الفطور، كل مرة كيجبدوا القياس وكيخدموا بها الفطور. هادشي اللي كاين. هنايا واحد السنيقه اللي خدام معايا قال لي يعطيني الحرشه. كنتمنى يا ربي الفيديو يعجبكم.